عباس يشاهدوا في كربلاء منارات فذي كفوف المجد والحضارات يا لكل من يسجد على ترابك كل راس لازم ينطبر عباس يا لكل من يسجد لا قالها الله ومنا حرموني شيقنا حنا عيوني ورجعت من النهار مدريش نسيت على الشريعة الشكوى لله لا تلوموني دنيا المغرب انتوني ثقل وجه المطول عالقوم اللي يعطش يبيعه ما مش اسم الله وخشن درب الفجيعة لجم طلع الوديعة يا سيف صلى وذبح نحو الطبيعة وبجفوف القطيعة من طاح اللواء رفع خشم الهوى دورته وقل للناس